وعطيني ابتسام. تجربة اجتماعية صادمة. اطلق منه الشريف، سير بحالاتك، واش والدو. قناة شوف تيفي غادي تسلط الضوء على وحدة من الظواهر اللي غير مألوفة. وما تبقاش تدخل فيا، تدخل ليا في ولادي وفي حياتي. عطيني ابتساع، كتسمع ولا لا؟ وعطيني ابتساع. العنف ضد الرجال، مرأة كتضرب راجلها في الشارع. قسما بالله تمشي على جدك الحبس، يلا تكركب. ردود فعل غير متوقعة. ماشي راجل، اش ماشي راجل؟ خويا غنحاول. شوف. انا دارنا وسامحكم على ودات. وفي هذه التجربة غادي نشوفوا ردة فعل الرجال وردة فعل النساء. واش تكوني بينك وبينه عرقالي عتاق ولا عرقالك عتاق، ما غاشيكم حتى واحد هو. حقها. من حق المرأة تضرب الراجل. حقها. هذا المشهد ما كان صادم فقط للمواطنين في الشارع العام، بل حتى الأمن اعتقد أنها بصح زوجة كتعنف راجلها وتدخل. متتابعي الاوفياء، مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم Réaction تجارب اجتماعيه، برنامج اللي كنقول لكم مشاهد من الواقع المغربي المعاش. اليوم ناقشنا اكيد وغادي تشوفوا معنا حلقة مميزة اللي فيها موضوع العنف ضد الرجال. دائما ما كنسمعوا العنف ضد النساء، اليوم ايات قلبات وغادي نشوفوا كيفاش غيتفاعلوا المغاربة مع يونس اللي غادي ضربوا الممثلة ديالنا اكيد ماما حسنه، معروفة عبر مواقع التواصل الاجتماعي. وفي هذه الحلقة غادي نشوفوا ردود افعال المواطنين المغاربة اللي غتكون نابعة على مشهد صادم. ناخذ هذه التجربة، توكلوا على الله. مرحبا. وزيد يونس. على بركة الله. نمشيو ولا لا؟ راه ياك اللي بغيتيها تنجيبها لك. اش من عزيزه ولا حادة، اش من عزيزه ولا حادة، وسير عطيني ابتساع. من نهار اللي شفتك ما شفت نهار الابيض. وعلاش تزوجتي بيا؟ علاش؟ ندمت، غلطة حياتي هو انت، سمعتيني؟ غلطة حياتي هو انت. بغيتك عشي نهار تكون راجل وبقاد. والله الا حشومه عليك. وسير في حالاتك، انت الشيطان هو بنادم، هذا راه اكبر شيطان في مالك. سير في حالاتك وديها في راسك. والله الشريف لا مسامحك والدي على ودها بالله. سد فمك، سد فمك، سد فمك، غادا تجمع ليا الهضرة مع عباد الله. سد فمك. شنو هذا الشيطان؟ شنو هذا الشيطان؟ دخل سوق راسك الشريف، وادخل سوق راسك. اش بغيتي؟ اش بغيتي؟ يا قلت لك عطيني اتساع شحال من خطره. واش اللي درتو لك في الدواتين نكملوا لك سهلة في الزنقة قدام الناس؟ ياك اللي بغيتي تنشري اش لك. كتشري لي؟ عطيني ابتساع اسيدي. حتى من امي انا مسامح فيها على ودك انت. واسمح فيها ولا قعد، انت راجل انت. تعطيني ابتساع يا عفة الرجال. اش هاد الشو داير نفسو؟ انت كتبغي الشوهه، عطيني ابتساع. وما تبقاش تدخل فيا، تدخل ليا في ولادي وفي حياتي. عطيني ابتساع، كتسمع ولا لا؟ وعطيني ابتساع. انت اللي باغي هاد الشوهه، انت اللي باغي هاد الشيء، سمعتيني؟ انت اللي باغي هاد الشوهه وانت اللي باغي هاد الشيء. وانت دابا لا بغيتي شي قتله ديال العصا بحال ديال الدار غنعطيها لك. دابا قدام هاد الناس راه حشومه شي هاد المراة، عباد الله. عاش يا سيدي؟ عندي مشكل راجلي هذا وعندي مشكل معاه. عندك انت شي مشكل؟ اخويا راه واعرة، اخويا هادي راه حتى هذا راه ما فينا انسانيه ولا هم يحزنون، هذا راه مريض هذا. كاينه شي مرا هذا راه راجله بحالك عباد الله. عفة الرجال هذا، ماشي راجل هذا. ياك اللي بغيتي عطيني تنجيبها لك. ابتساع، وعطيني ابتساع، وعطيني ابتساع، عطيني ابتساع، سمعتيني؟ عطيني ابتساع. شحال من خطره قلت لك عطيني ابتساع. كتشوف وحده الناس. انت اللي باغي الشوهه، عطيني ابتساع. اللي بغيتي تنجيبها لك، اللي بغيتي عطيني تنشريها لك. ابتساع اسيدي، ما تجيب لي حتى حاجة. اش غتجيب لي؟ جبتي لي على الفقصه. احترمي السيد. خذ سوق راسك، هذا ماشي راجل. لا، اش ماشي راجل؟ اش ماشي راجل؟ خويا غنحاول. شوف. انا دارنا وسامحكم على ودات. شوف. الشيطان. داكشي بعيد منك، حشومه عليك. هذاك ما تعرف واش كيدير، ما غتقولش ليا حشومه. سير اسيدي ديها في راسك. ياك اللي بغيتي تنشريها لك. شريتي وكتدخل لي في حياتي، سوقك وسوق ولادي. اطلق منه الشريف، سير في حالاتك، واش والدو؟ سير في حالاتك انت نيت. مش معاه، هذا ماشي راجل، هذا شماته، هذا شماته. الراجل شماته. لا حاجة. انا نقولها لك، سير غادي نعطيك على الوجه، سير بحالك. عيبوها الله يسعدك. اللي بغيتي تنشري حتى من والدي سامحتهم على ودك. شغلك هذيك حياتك، من هذا والدي. حتى ماشي راجل، حتى ماشي راجل. شوف المهمة ديالك صافي، خلينا. طلق مني يا سيدي، طلق مني، خليني مني ليك. اجي لي، اجي لي، اطلق منه، اطلق منه، اطلق منه. شتي دابا انت كون لقيتي كيضرب فيا انا ما غاديش تجي، والله ما غتجي. واش كاينه شي مرا تضرب راجلها؟ انا نضربك، انا نضربك، انا نضربك، حتى شمات انا شي راجل. شوف يلا انت حيد من هنا. طلق، خليه هنا، ما عنده فين غادي يمشي. طلق، طلق، اجي لهنا، اجي. شوف شوف. اجي نفضيها معاك هنا. شوف. الله يرحم لك الوالدين. شوف، بعد اطلق منه، ماشي سوقك. منه، كتعرفو اطلق هذاك. منه، اش كتعرفو؟ اطلق منه، تطلق في حالاتك. اش باغي؟ هادشي اللي عاجبك، هادشي اللي بغيتي. قدام الناس. شوف ترجل، ما تخليش مرتك تضربك. شوف شوف، ما تخليها مرتك تضربك لا هو احترميني عا قدام الرجال. والراجل اصاحبي، والراجل تخلي تطيح من قيمتك، تخلي مرتك تسرق. وقف. الحشومه كاع. وقف. لا حشومه الا وقف. هذه الرجولة اللي كانت بحال هكا، ما راجل ما والو اصاحبي. تسمع مرتي. ويا راه ما تسمعش لا ما أخويا. راجل. هذا راجل هذا، هذا راجل هذا. شافو تبارك الله، شوف سوي العود ماشي راجل. راه عاد جاكيطه هادي، راه عاد جاكيطه في بلاصة الرجله، ما كاين لا راجل لا والو. ترابي الرجال بين عليهم. عطيني اتساع سيدي، ما لايقش ليا، عطيني اتساع. لا حول ولا قوة الا بالله. السلام. وانت سوقك راجلي هذا، انا ما غندخل فيه، ماشي شغلك، ماشي شغلك. هذا منكر. وسير ديها في مخك، سير ديها في راسك. حشومه ديري لي بالله الا عيب عليك كاع. والعيب هو انت ما عارفش اش كيسوى هذا، ماشي سوقك. راجلي ندير فيه اللي بغيت، هذا راجلي ندير فيه اللي بغيت. حشومه كاع. سير بحالاتك، عيب كاع. سير بحالاتك. راه قاصح اخويا، راه ما غاديش قاصح تسامح. صاحبي، خصك تكون راجل. اسكت. صاحبي. يلا اسكت. حشومه كاع. اسكت اسكت، ديها في راسك. صافي، هادشي اللي بغيتي تجمع ليا عباد الله، تجمع ليا الجوقه. ووكلت فيك الله. مازال كتوكل فيا الله. فيك الله، ما نضيعك حتى شي حاجة قدام هاد الناس هادو، والله العظيم دعيتك الله. وما داخل سوق راسك، وما داخل سوق راسك، انت راه بوكيمون في وسط جاكيطه، ما داخل سوق دابا راسك. كاينه الخوت شي مرا غدير راجلها بحال هكا، تقريب الله. وتيكونوا عندهم راجل بحالك انت، تيكونوا عندهم راجل بحالك انت. كاين شي مرا بحال هكا تشوه راجل. حشومه. في الدار، خلي الدار فوق في الدار. اجي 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 لهنا، اجي هنا. هادشي اللي بغيتي. شو علاش هو يلا تضرب راجلها؟ ها في الدار تفاهمت انا وياه، وخلي الدار بوه وجاي تابعني. تخلي دار بويا في الدار وبرا. حيت ماشي راجل هذا، حيت عفت الرجال. مرا طيبة وهو باين فيه راجل طيب. عباد الله، والديا سامح فيهم. تاجي لنا، تاجي لنا، تاجي لنا. انت كتشكى على عباد الله، راه حتى واحد ما غيرحمك مني اليوم. شحال من تربيقه كليت قدامكم عباد الله. من حقها صاحبي، من حقها ضربك. صافي، العيالات كيجيو من العيالات، والرجال راه جاو منك انت. اسمحي لي مع سيروا حتى للدار وتفاهموا، الله يرحم. هذا ما كيبغيش المفاهمه في الدار، تيبغي يعرف الزنقة هذا. بقى فيا انا دابا مع فك. بقى فيا. وانت كون عرفتي هذا اش كيسوق كاع ما يبقى فيك. دابا انت دابا تصنت ليا، انت اللي راجل، كون لقيتيه كيضربني. يلاه ها؟ معايا السيدة، ما تدويش معايا انت كده. لا دوي معايا نيت، انا راه انا مرجع عليه، انا مرجع عليه. حق دوي معايا السيدة. وهادي هضره تقولها خويا الشيء. شوف انا مرجع شوف، عليه. القضية اسمح لي. انا مرجع عليه. غير مرتك ما تضربيش. ماشي راجل، نضربو وخلي ضربو، ونضربو وخلي ضربو، ما سوق حتى شي واحد. راجلي هذا وندير فيه اللي بغيت. اتقي الله الشريفة، الرجال قوامون على النساء. وحيت هذا راه ماشي راجل. واخا يكون راجلك ما ديرش ليه. سير الشريف، الله يرحم الوالدين، سير سير، الله يرحم الوالدين. حشومه حشومه باش تضربيه كاع. ما هذا ماشي ديال الدار، هذا ماشي ديال الدار. سمح لي نقول لك. اش غنسمح لك اسيدي؟ نقول لك واحد الكلمة. اش غتقول لي؟ اجي لهنا وقف، طلق مني، خلي يبقى واقف حدايا. وهاد سنتي. هذا ماشي ديال الدار، هذا في الدار كيسلس عليا. والهاد. وانا والديا وسامح فيهم، والديا وسامح فيهم. خليه يسر عليه الشهرة. سنتي وانت تكوني بينك وبينه عرقالي عتاق ولا عرقالك عسى ما غاشافكم حتى واحد. هو الزنقة كيعيبوا عليكم الناس. سمحتي بوالديك راك كتخلص. لا ودها اخويا ما عرفتش علاش. ما نرحموش اليوم هذا، ما غنرحموش اليوم. خلي لومني اللي بغى يلومني يا لالا، لومني حيت انا اللي عارفه هذا اش كيسوى. هذا ما كيسواش، هذا ما كيسواش. سمعي لي، ما شافوش الحقيقة ديالي. دابا تجمعوا الناس بزاف حتى للدار وتفاهموا. حتى للدار عباد الله. الدار وكلشي. انا تفاهمت معاه في الدار وما بغاش يعطيني اتساع، تفاهمت معاه في الدار وما بغاش يعطيني اتساع. زيد لهنا، زيد لهنا. تفاهمت معاك في الدار وقلت لك عطيني اتساع، ما تبقاش تدخل في حياتي. زيد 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 زيد، صافي هادشي اللي بغيتي، صافي ها هادشي اللي بغيتي، هادشي اللي بغيتي. انا ما ندخلش، انا ما نزيد بحالي ونميت حتى للدار وتفاهموا حتى للدار، وانت نعل الشيطان، نعلوا الشيطان بعضياتكم. والله ما تنهضر. نعلوا الشيطان بعضياتكم. بارك الله، بارك الله، بارك الله، اسكت يلا، وقف واسكت. راك ماشي راجل، كون كنتي راجل ما غيدخلوش فيك عباد الله. انت ماشي راجل، هادو دابا ماشي راجل انا. شيطان انت شيطان. شوفي راه ما انت غنبقاوش. شيطان، دخل ليا في ولادي، دخل ليا في بناتي، يقراو ويخدموا، انت سوقك. كاينه شي مرة تتحل مشاكلها مع راجلها بحال هكا عباد الله عقولوا. ها كاينه شي مرة تحل مع راجلها المشاكل. هي انا انت غنحل معاك مشاكل في الزنقة، صافي هادشي اللي بغيت انا. لا حول ولا قوة. تيقولوا لك عباد الله المراة تعطيها وتعطيها وتعطيها. انت اش عطيتيني؟ انت اش عطيتيني؟ وتعطاك اش عطيتيني؟ اش عطيتيني انت؟ قدام الناس عباد الله. وسرك على العساق، شي انت سرك على العساق. انت بابا انت. ها انت بابا. كيفاش بابا الشريف؟ كيفاش بابا؟ يلا فكها دابا، فكها. فين هي المراة اللي كانت تقول لي ديري على وجهي؟ فكها. وهنا تدخل الامن. ما عرفتش شنو نقول، تبارك الله عليكم، ردة فعل اللي ما توقعتهاش. شنو اللي خلاك تدخل معها في هذا النقاش وتقول لها ما عمرنا شفنا مرا كتهضر مع راجل بهذه الطريقة؟ وبات لي خويا تتصرفق فيه وراجل صاحبي بهالك بهال وتصرفق فيه المرأة راه حشومه راه عيب. دائما كنقولوا التحرش ولا دائما ما كنقولوا العنف ضد النساء، اليوم شفنا راجل يعنف. ملي كيبان لك راجل كيتعنف راه شوية قاصحة اخويا، الشيء ولا كيخلع، ملي ولات المراة كتشنق الراجل تصلخو راه بزاف. ما عجبنيش الحال، ما بغيتش هذا الشيء يكون، وبقى فيا الراجل صراحة. كيفاش كتردد الفعل؟ ملي كتقول هي بيني وبينه وانا بديت داك الشيء في الدار وداك الشيء، قلت الله اعلم شنو كاين تما. تعاطفتي معاها؟ تعاطفت معاها صراحة، لانها كتهضر كتقول شي حاجة بيناتهم. بينتي على ردة فعل قوية، مشيتي ورجعتي وقلتي الرجال قوامون على النساء، حشومة عليك لاله، شنو اللي خلاك دير متفق هذا؟ معاكم بصح، وبالنسبة للمراة تصرفق الراجل راه حشومه، ما كايناش هذه، ماشي من عادتنا وماشي من تقاليدنا، ما مقبولاش، حنا ما مقبولاش، حنا مغاربة. لا وتيقتي انا الفنانة ديالنا راه نيت وما عرفتهاش انا، كنسمع الصري والراجل دموعو حشومه. توقعتي هاد المراة شاده الراجل كضرب فيه؟ واخويا بان لينا داكشي كنصحابو، انا ما نكذبش عليك كتصحابو بصح؟ كنصحابو بصح اخويا. لا تبارك الله، الممثلة ديالنا كانت مثلات ببراعه كبيرة. لا لا حساب اخويا شي خطير. تيقتينا. واخا واش انت ملي كتشوف مراة كتعير وكتقلل من الراجل في الشارع العام؟ حشومه صح، حشومه، ما مقبولش هادشي، ما مقبولاش. حنا دولة اسلامية زعما راه ما خصش تكون بحالكم، عيب. تبارك الله عليك. يونس، شفنا ردة افعال اكيد متباينة معك، شنو اللي خلاك اسيدي كترجع وكتغوتوا وكتهضروا بهذه الطريقة؟ وانا بانت لي المراة كتغوت على راجلها، ما فهمت والو، فهمتي، بغيت نتدخل وكما كرهتش نتدخل، بلي الناس دخلوا صافي رجعت لله. وكاين قال لك الله سبحانه وتعالى راه دابا المراة خصها تحترم راجلها، طيع راجلها اكيد، الراجل ما خصهاش ترفع الصوت ديالها على الراجل، مع هذه في الاسلام ديالنا اكيد في ديننا الحنيف لا ما خصها، ولكن ديما الراجل خصها، ولكن حتى ما خصو يكون واحد المفاهمه بيناتهم. المراة راه بحال المراة، بحال ربي خلق راجل خلق الذكر والانثى، لا مفاهمه بيناتهم وصافي. صحيح صحيح، تبارك الله عليك خويا. كنشوفك تعصبتي ورجعتي انت الاول دقتي، باقي ديك الساعة ما كايناش la foule، شنو اللي خلاك دير هاد الردة الفعل؟ المراة خصها تحترم راجلها، هي بانت لك طغات عليه، مفعوله بزاف، مفاعله. كيفاش جاتك ردة الفعل يونس؟ وكيبكي، واش الراجل كيبكي؟ وراه بكى خلعني، وانا ما نقدرش المراة تصرفقني، راه ما نقدرش، ما عرفتش ندير ولو نكون انا ما عرفتش شنو. ما تقبلتيش فكرة ان مراة تعنف راجل في الشارع؟ لا ولو، واخا ما عرفتش يدير ليها، ما تصرفقوش وما تضربوش، تفاهم معاه بالتي هي احسن، حتى للدار توبخو وتقول له ودي اش كاين وهادي يعني ماشي هكا. تبارك الله عليك. اما باش تصرفقوا لا. المهم قبل ان الحلقة تدوز، تبغي تدوز معنا؟ شرفي. الله يكبر بك سيدي، وكان هادو غير ممثلين. شكرا سيدي، شكرا لك انت سيدي، شكرا لك. ما شاء الله الممثلة ديالنا ماما حسنه اكيد بينات على قدرات كبيرة، واش تيقتيهم ان نيت يونس بني ملال مجوز بها وكتسلخ؟ الله وصافي كتسلخ فيه ما شاء الله. كيفاش التشرفيقه اللي عطات ليونس؟ حلوة. لاله حسنه، شنو اللي خلاك دير هاد ردة الفعل وهاد التشرفيقه هذه؟ حنا بغينا داملتي في الدور. وراكم عارفين الدور ملي كيعطيو لك راه خصك تدخل فيه، ويسمحوا لي الناس انا راه ما دايراش بحال هكا، كنحترم الراجل وكنحترم راجل، فيه راجلي فيه با فيه خويا، الراجل ما خص، المراة ما خصهاش الصوت على الراجل. بغينا نبينوا للناس هذا راه غلط كبير تيديروا العيالات اللي تيتناقشوا مع رجالهم في الزنقة، يعني كما قالوا الناس اللي قال لك المشكل الا كان خصو يتحل في الدار، ما يسمعوا حتى شي حد، ماشي تيخرجوا الزنقة وتيتفرجوا فيهم الناس وتيديو فيهم الناس، ويسمحوا لي اللي كيتفرج. تبارك الله عليك يونس، باقي هاد ردة الفعل اللي جاتني المغاربة بانهم في صف المراة وفي صف الرجل، يعني في صف القانون. يعني ما بغاوش. ما بغاوش المراة تحكر على راجل، وكون انت اللي حكرتي على لاله حسنه كانوا غتكون رد كانوا غيخافوا ما غيدخلوش. الراجل ما كيدخلوش. ما كيدخلوش، ديما تيخافوا ديك ردة الفعل ديال الراجل، غيقول لهم دخلوا سوق راسكم هذه مرتي. ولكن انت اليوم قلتي لهم دخلوا سوق راسكم هذا راجلي. تبارك الله عليك. يعني كتشوف هاد العصا هكا، واش عمرك شي راجل كيقبل على لا سيدي؟ اش كي جاتك هاد ردة الفعل؟ وهي في الحقيقة راه كل واحد كيفاش كتجي، ولكن المراة بالنسبة للمراة كتضرب الرجال وراجل وسط الزنقة هي كتكون عيب شوية، فهمت؟ تبارك الله. واخا انت يا بنتي اجي حدايا واحد الدقيقة، شنو اللي خلاك تقولي هاد الكلمة ديال من حقها تضربك؟ حيت راه مرته زعما. حيت مرته، ولكن الا شافوا رجال الراجل كيضرب المراة ما غيهضروش، mais فاش شافوا المراة كتضرب الراجل ما غادي يبانوا بان راه شي حاجة بلا. قلتي لها من حقها تضرب. من حقها. من حق المراة تضرب الراجل. من حقها، حيت حتى هو ما عندوش الحق يضرب المراة، حتى هي عندها الحق تضربه. تبارك الله عليكم.